من تطلع لك قناة ابو ليونه قبل اشترك بيها وخلي لايك وفعل الجرس. يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طيبين ان شاء الله. اليوم احنا وين؟ بالجزيره السياحية. هسه حاليا احنا بالجراج منتظرين جماعتنا يجون. راح اسوي vlog يخبل، راح نشوي سمك ونلعب طوبة ونسوي شغلات كلش حلوة واجواء حلوة صيفية. تعرفون انتم بعد عطله ولازم نستغل هاي العطلة قبل يجي الدوام ونطلع بيها مكانات ونتونس. تحياتي لكم، فدوا رحت لكم، ابقوا ويانا لنهاية الفيديو وتابعوا الفيديو للاخير. هسه الحمد لله والشكر وصلنا للجزيرة السياحية اللي موجودة بقميرة، وهسه راح نطبق السيارة مالتنا وننزل وننتظر جماعتنا. طبعا جتي مجموعة ورايا، لأن تعرفون انتم السفرة إذا مو فد 5-6 نفرات ما تصير حلوة. أقدم لكم صديقي نور، هذا طبعا خريج كلية زراعة وبحياته لا لازم كرك ولا أزار على شتله. طبعا واحنا جايين بالطريق طفرت عليه حصواية، صراحة أنا يمي قمزت هالقد ما كانت كلش كبيرة، قد راس نور كلش كبيرة، فطرت لي جامع والحمد لله دفع الله ما كان أعظم. طبعا اذا كانت عندكم سيارة لازم تقصون وصل سعر 3000 دينار وكلش مناسب صراحة. يعني انا تفاجأت، قلت راح ياخذون مني 10 او 5000 او 7000، بس تفاجأت بالسعر مالتهم كلش رخيص وسعره 3000 دينار بس. جماعتنا الباقين تاخروا علينا كلش وظلمت الدنيا، والسبب كانوا يجيبون النقص مال الغراض. انتظر جماعتنا يجون، شوفون هالقاعد على الرصيف. وهسه ربعنا اجوي والحمد لله وشكر وصلوا بخير وسلامه للجزيرة، وهسه راح ناخذ الغراض ونروح لهاي الثكنات حتى نقص تذاكر ونطب جوا. وهاي البطاقة مال الدخول اشتريناها ب 5000 دينار، واذا كنت تريد تصعد بيها ملاعيب لازم تشحنها من جوا فلوس حتى لا تتعب بالغراض وبشيلة اجر هاي العربانه ب 5000. منو يعرف ايش مكتوب على هاي اللافتة؟ كتبوا لي بالتعليقات. بعد الفره هاي الطويلة لقينا مكان راح نقعد بيه، صير علينا قريبا منقله مال الشوي ونقدر بنفس الوقت ناخذ راحتنا. هنا الشباب بدات ترتب القعدة، ينزلون بالغراض والاكل. احلى شيء بهاي اللمة انه كلهم قاعد يشتغلون سويه. هسه لازم نرتب المنقله ونخلي بيها الحطبات ونشعل النار ونخلي القوري مال الشاي مالتنا بيها. محمد ابو العيون الذهب والله وديك. حبايبي سموا بسم الله واكلوا، ترى الشيطان ياكل وياكم اذا ما سميتوا. بس ما مستوي. الف عافية ابو العيونه. لا سموا بسم الله، سموا بسم الله. عدى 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 بيدك بيدك. الحمد لله والشكر الاكل كله نسفوه الجماعة وما خلوا شيء، بس التمن بقى. انتم سامعين بالشاي العراقي شلون يعدل الراس لو ما تدرون. وهسه جينا على مدينة الملاعب اللي موجودة داخل الجزيرة، وهسه راح اشوفكم الاجواء اللي موجودة هناك. هسه صعدنا هاي السيارات مال التصادم وراح نتونس ونشوف الاجواء اللي هنا موجودة شلونها، والله حلوة لو لا. وهسه لازم نشرب شاي، لان تعرفون بعد الاكل هذا الدسم واللعب لازم نشرب شاي معدل مثلكم. وهسه صارت تقريبا الساعة 11:30 بالليل، لازم هسه نلم الغراض مالتنا ونرجع للبيت لان تاخر الوقت. حبايب قلبي هسه احنا وصلنا لنهاية الفيديو، اريد تخلونا like ومتابعة و explore حتى نرجع لكم بفيديوهات حلوة مرتبة مثلكم. طريقكم فعلوا الجرس وشاركوا الفيديو لحبايبكم وقول لهم تعالوا خلينا نسوي سفرة.